بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد كبرات أحواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته القواعد الأربعة اتن أربعة مسرتات زبل كتاب حزنا ولله الحمد أبتي مالت كابتن أربعة أبتا سالسيتي بتحنا علنا تسلسيتون لومين عاج الرسنا أبتا ربعتي بمؤتاو إن شاء الله تحستونا ناي كتاب القواعد الأربعة كندم دمينا مالتيو إذا حجز لنا يا أرستي القواعد الأربعة تحستونا تا انتايو النبي عليه الصلاة والسلام زتل أخوهم حزبي مالتيو النبي عليه الصلاة والسلام ناي مجرشان مدمدمتا ناي نبياتين يوم أمو النبي عليه الصلاة والسلام لوخ كوينوم نبي كوينوم ناب حزب دعوة قبر خلو اتم مدعوين اتم دعوة زقبر لهم زنبورو زتفالالي عباداتات زقبري أمنيرهم قاليهم نأنبياء قاليهم نصالحين قاليهم نأشجار قاليهم نأحجار نقرب نأمان كم زبالي ببعينتو عباداتات زكايدو زنبورو النبي عليه الصلاة والسلام دما لم يفرق بينهم كل نربي قديفو نخالي عبادات زقبر انتدأ خوينو ازي كاب اسلمنا وجي سلزلو نقولاتهم يما النبي عليه الصلاة والسلام تقالي سمم ولذلك حد كابتي معنى لا إله إلا الله انتاي انتدأ إلنا لا معبود بحق إلا الله بحق عبادات زقبو بجكا حدا الله تزيكوينو كل خالي باطل يو أما كل عبادات زكاي زنبورو باطل سلازخوني النبي عليه الصلاة والسلام نخلهم تقالي سمم نأنبياء كمي كم زنبرك المزي أزنبرت كفلي تقيسنا مالتيو كموين نصالحين كموين نأشجار نقرب عبادة يقبر خمز نبورو حديث أبي واقد الليثي رواية الإمام أحمد والترمذي إمام الترمذي حديث حسن صحيح زبولو مالتيو أبو انتايز بلالو أبي واقد الليثي له خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى حنين أي حين خرجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى حنين لقتال هوزان نهوزان كنقاتلو إلنا مس رسول عليه الصلاة والسلام مستبقسنا يبل ونحن حدثاء أحد بكفر أي أن أحدهم بالكفر قريب لأنهم من مسلمة الفتح يوم فتح زي مسلمو سلزخونو نحنا سني كاب كفري نيرنا ناب اسلمنا إذا آتنا له جيزي حتصيرو ينيرو يبل حجي ناخدنا خلنا أبت من قديلو وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينطون بها أسلحتهم طبعا أبجزي تجي كفري شركي إن كلنا زنبر زنبورو توم مشركين يبل عابي قرب نيروم أبت قرب انتاي نيروم ينطون بها أسلحتهم أسلحاتي أطوارناتهم سيفهم قرادي قلديو أبو أبت قرب ينتلتلو نيروم يقال لها ذات أنواط إلهم دماني يسميوا نيروم زنتلتللا بركة ركبتي أسلحاناتهم أبو ينتلتلو بو تبرق جيروم نابشر كزوسد من قد مالتيو دحراي تسكيمو ما خلو أبت شجر سلزنبرت كتعوتنا أزبل أمنت نيروم مالتيو حجي كم زن رئيس لزنبرنا مس رسول عليه الصلاة والسلام دمانا بهوزان انداخدنا نكلنا أبغزوة حنين سني فمررنا بسيدرايبل عباي قرب دماني صبوتي بزوح قوصل زلوان مسرعنا فقلنا يا رسول الله لمم اجعل لنا ذات أنوات كما لهم ذات أنوات كم توم مشركين ناتاتهم ذات أنوات زبرخولا شجر زلاتهم نعنا دماني كم ناتاتهم شجرة أسلحاناتنا ننتلتللا أبو بركان رخبولو كم زندو قبرولنا إلو أي اجعل لنا سدرة ننوط بها أسلحتنا والنوط طبعا التعليق مالتيو ونتبرك بها إلو
ازي عينت ازي زبلنا يوم طبعا شعو تناي كفر زنبرت تقلمتات نريو سلازنبرنا كم عينت دلينا مسبلنا يمسني ولذا أغلظ الرسول صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام نيب حقي ترير تزاريبهم أخبيدهم لهم مالتهم كبير زخون زربان النبي صلى الله عليه وسلم تزاريبهم انتهي لهم قلتم لهم إذ زرباز تبلون دلهم والذي نفسي بيده لهم أنا بتا نفسي أب إدو زلا قويتا حدا الله بو يمحللكم إلى النبي عليه الصلاة والسلام إذ زربازي كما قال قوم موسى كم قوم موسى زبولو اجعل لنا إلها كما لهم آلهة لهم سيدنا موسى كم تنسهم آلهة زلهم نعنا دماني آلهة عبادان قبرلنا زبولو لك كمو يتزربا لهم إذا آيازي اجعل لنا إلها كما لهم آلهة بسورة الأعراف مبل 138 آيات ركب مالتيو إلهم النبي عليه الصلاة والسلام إنها سنن إلهم سنن لتركبن سنن من كان قبلكم إلهم النبي عليه الصلاة والسلام تقطعهم طبعا كبيت زربات زاربهم إلهم النبي عليه الصلاة والسلام من قدي نايتهم كدميخم زنبورو أبو دملسو هزب اللو ندد حرناتاتهم زخودو كموتيهم إلهم لتركبون سنن من كان قبلكم لينزجروا ويحذروا ويعرفوا أن ذلك شرك وباطل يعني كبير نجر سلازخون زبولو كمزا عينتوين بل سبات كموتيهم إلى ما النبي عليه الصلاة والسلام كم تناتاتهم من قدي ساتهم زقبورو كم آتهم زقبر كمتسي إلى ما النبي عليه الصلاة والسلام ولذلك إمام النووي رحمة الله عليه نزع حديث ذكرهم انتهبلو وفي هذا معجزة ظاهرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم عبي زخوني قلت زخوني كابت تأمرات ناي رسول عليه الصلاة والسلام الله سبحانه وتعالى بنور ناي نبوة زريم زنبره فقد وقع ما أخبر به صلى الله عليه وسلم كم تي زبولو النبي عليه الصلاة والسلام كمو ترخبوا إبل إمام النووي وحجي لومي أبقرب كيدو قال دنتلتل كم زقبر بزح نقرات ترخيب له وكم تزول وخينو إبل إمام النووي رحمة الله عليه كبزة حديث ذي طبعا بزح فوائدنا نركب أولا التحذير من الشرك وأن الإنسان قد يستحسن شيئا يظن أنه يقربه إلى الله وناتو قال سبالو جيغا كنسو حدا من قدي صبوق كوينو ناب رب زقرارب خوينو يمسلو مالتي سلازي كاب شركي سبك تنققالو ولذلك ناب ربي قراربني قالو اندابله وهو ابعد ما يبعده من رحمه ربه كاب رحمن يا ربي زرحق من قدي كحيز خيلو انت دا بدي من قدينا شريعه انت دا تغعيزو اب سخطنا يربون كودقو يخيلو نحد نجر بحنقولو وي بدليتو صبوق يلو انت دا زخيد كوينو مالتيو كمون بيان أن التبرك بالأشجار والأحجار والعكوف عليها تبرك مقبار بأحجار وبأقراب ديو بإمن ديو أبو كوفيل كا اعتكاف مقبار ديو نعو أبو قلملتات من تلتال من الشرك الذي وقع في هذه الأمة أبزو أمة زي ترخب شركي كم زعينة زي ألو ولذلك إذي قليل نجر أيكونن مالتي والنبي عليه الصلاة والسلام إلهم مالت ندحريهم نتي ناتاتهم من قدي كدحزو كموتيهم زبولو لكعكم عينة زي ترخيبوا له مالتي ولذلك كابز حديث زي بزوح فوائد نرخبوا له بالعلماء قال انت يالو النهي عن التشبه بأهل الجاهلية والكتاب فيما هو من خصائصهم وعباداتهم تناتاتهم خصائص تناتاتهم نعوم زمل كزلو نعاتهم تقليد مقبار نعاتهم تختيل كامخاد إذا تشبه نعوم ممثال كل مخانو أب شريعنا وين بزي يبرحلنا مالتيو كموين حدا سبب حدا لمدن تدعانيرو زخونا نجر قلتفوين كابت لمدتي كغدفو سلازيكل نايقدن كتنقق علو أب زخونا يكون كونت نيرو أب حدش كخيد كله ويجي فرطو نجر زنبر أب شريعة آتيو بعمق زبالة نجر بفلتت كقوعاز كم زلوين إزي نجر من قدنا كابز حديث إزي يبرحلنا مالتيو إذن تسالسيتي قاعدة وتسالسيتي مسرت كتفلت دلوا إزي نيرو مالتيو مبار أبتا رابعيتي قاعدة من القواعد الأربعة خرينا مالتي كابتن أربعة مسرتات حانت دماني تاني مجرشة مالتيو
المؤلف انتايبل رحمة الله عليه أن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين له لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة ومشرك زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة شركي عبزي وانزي زفتم زلون كابتم تم قدامو زفتمو زنبورو شركي سني ازي عبز حجي زرعي زلو شركي زخبده يويبل نمنتاي انت رايلكا تم قدامو زنبورو عبغيزي راهوا كون كله شركي غبر نيرم عبغيزي صببا صنكر كنتات كمصوم كله دماني بمولو لبم دمان نابرب سبحانه وتعالى يوجهو نيرم لكن أبزي جزينا زين تداري خايو أبجزي رهوا شركي جبر تريو أبجزي سبب عدم ماني شركي جبر مالك سلزي زخبة دخينو أبزي قدايزي كابتم قدام الزنبورو مهنياتو ربنا عز وجل أب سورة العنكبوت مبل سوسان حمشتن آية قليل قلنا توم مشركين انتي عينت أكايدا خمز خودو زنبورو و أبجزي رهوا شركي جيرو ويدمان أبجزي سبب توحيد جيرو عبجزي رهواوين شرك جيرو كله شركي زبهال جن اتياتهم تم قدامو زنبورم سي بفلاي كو خصبهم كلس نابربي ملسو نيرم حجي زلو جن كابز زباس خوين ولذلك ربنا عز وجل بزعبو ما ملكتو اب سوره العنكبوت انتايلو فاذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين أبتا مركبهم كسقالون كله بفلاي أمواج كموتهم كله بيمانن بتسقامن كرئينا ناي عكرمة قصة قالو انتهي قبرنيرهم نابربي ملسو فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون كابت معبلين سببان مسموتهم سخات رحها يا رب سخات تدحننا إلهم توحيد غيرهم نربي مسلمانو تا مركبهم هدي مسبلت دحينهم مسوطو عب دندس عب جمجم ناي بحر مسوطحو فإذا هم يشركون مليسهم أبتا شرك زنبوروا يملسوا إلو ربنا عز وجل اتخونتات ناتاتهم كما يكم زنبره قليز قلنا مالتيو ولذلك زي مؤلف رحمة الله عليه كابتفق هناتو انتاي جيرو انتهى حدا مسألة خبزهم ركب نخر قصد المؤلف من هذه القاعدة أن يبين أن الشرك بعضه أعظم وأغلظ من بعض التشرك زني كاب شركي تحادى خب تحادى زخبد خمزلو كمي مالتي الزروازي تنتانينا علماء إن شاء الله كنرئينا مالتيو وأن المشركين بعضهم أغلظ وأعظم من بعض توم مشركين تحادى كاب تحادى زباعسي شركن كفرن كمزلو ويدل أن الشرك يتفاوت شركي ننحدحدو زيادة اللون بقى نزبل طبعا بتفاسيرنا القرآن دحر زيادة طلق النار إنا بزح نقرات كنرئينا إن شاء الله إمام السعدي زولوين ولذلك اب سوره التوبه من بال 30 آية ربنا عز وجل تايلو انما النسيء زياده في الكفر اذا نزن تايرد انا مالتيو تي كفر تفاوت كم زلو مالتيو كمون قصد المؤلف ايضا ان يبين ان الشرك ولو وقع في زمان واحد فإنه يكفي في الحكم على الشخص أنه مشرك انت لا حدث اب شركي اب جزيه سببا واب جزي رهوا إخلاص انت دالو خوينو اب جزي شرك اب جزي حدا كون دما تصبخ له دما انت وحين دحر دا غيروس انت دا تبرو انت دا دي غيرو توبا انت دا ديلوس دحان ابزا خونه تزيا توحيد سلازنبورس موحد يكبها لا يكالنيو فانه يكفي في الحكم على الشخص انه مشرك ولا يلزم من كونه مشركا ان يشرك في جميع الازمنه اب حدا كون انت دا شرك انت دا غيروس أخيل ويو أبشر كود يقول له مالتيو ولذلك إذا قدايزي كنت قولوا زلنا كبير كونتي مالتيو مغنياتو رب سبحانه وتعالى نجيرونا يتكونتاتنا تتم أبجيزية أبابا خونم كولوسي توحيد قبرنا خمس نبور مو بأسني موحدين كونهم كاب شرك تلاقيهم مالتها يكون لا إذن هذا سبب كاب شرك تراملو بملو ترى دي تبريسني موحديو كتب له أي تخيلني خمالتيو هذه القاعدة بسدد تعريف الشرك وبيان غلظته من ناحية الكمية كموز الشرك زسني
معنى أن الشرك بعده أغلظ من بعد تحادة خب تحادة زجدد وبعده أقبح من بعد تحادة خب تحادة زخفء كم زلو والكفر أيضا يتفاوت تكفر سي درجات اللو مالتيو فالملاحدة الجاحدون أغلظ كفرا من المقرين بربوبيته سبحانه وتعالى وإن كانوا مشركين تي فتاري يلن إلو زخحدن اتي بربوبية نيربي وانو خلاقيو ناي سمايات مريت الله إلو زآمنن إذا حد يكونون مالتهم والذي يدعو إلى الكفر ويسد عن سبيل الله سبحانه وتعالى أغلظ كفرا من الذي لا يدعو وكفره قاصر على نفسه حد نابشركي دعوة زقبر دعوة توحيد زتصاررن اتي نرؤسو طرح ابشرك خوينو ابشر كفر تريفو زلو نبينو طرح كفر زغبرن ازياتومين حدا ايكونون كلاتهم تحده كاب تحده زفالالي ولذلك امام السعدي رحمه الله عليه ابسوره الانعام مبل 230 حدن كجلص انكلو ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافل ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون تبل انتايلو ولكل منهم درجات مما عملوا بحسب أعمالهم لا يجعل قليل الشر منهم ككثيره له اتبعلوا حد شر مستبعل بزح شرن سي حد يكونن مال كلاتهم درجات اللهم تتابع كالمتبوع ايكونن فللي اللهم تمرحن تمرحن رئيس والمرؤوس زياتهم فللي اللهم يبل كما أن أهل الثواب والجنة وإن اشتركوا في الربح تم أهل الثواب وأهل الجنة كلاتهم زياتهم زربحيهم عوتاتهم نبلهم لكن جنة بمتهم وعوتاتهم دلو لكن فإن بينهم من الفرق ما لا يعلمه إلا الله تفللي درجاتات ناي جنة بجك رب سبحانه وتعالى زفلطو يلن مالتي إذن اتحاده كابتحاده زخبد مخانو يبرهلنا مالتي إذا قاعدة الرابعة بالدلا نشتي تنتاني جيرنا إن شاء الله تحستو نايزي القواعد الأربعة أبتات مدز تحستو كن دمدمينا مالتي ونسأل الله عز وجل التوفيق والسداد وصلى الله وسلم على نبينا محمد